السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في بودكاست إيسام's Arabic بودكاست. في هذه الحلقة أريد أن أشارك معكم تجربة شخصية حول الصعوبات والمناخ الذي تعيش فيه لتحقيق الأهداف، وكيف يمكن للمناخ أن يؤثر بطريقة كبيرة في نجاحك أو في فشلك أو في تأخير نجاحك. أنا بدأت طريقي وأريد أن أصبح رجل أعمال ناجح، وقبل أن أبدأ في هذه النقطة أريد أن أعطيك إطار لكي تفهم الخلفية التي أتحدث من خلالها. أنا اسمي عصام، عمري 36 سنة، أعيش في دولة تعتبر من دول العالم الثالث، حدثت فيها ثورة وبدأت الجمعيات والندوات والأنشطة والحريات بالظهور، فكانت هناك حركية كبيرة جدا في البلد. والمجال الذي أعمل فيه هو مجال الإعلام، ومجال الإعلام ينشط عندما يكون المناخ مثل هذا، حريات وأنشطة وندوات ودورات تدريبية. ولكن للأسف في تلك الفترة لم يكن لدي المعدات الكافية للقيام بالعمل. مثلا لم أكن أستطيع أن أقوم بتغطية لأنه ليس لدي المعدات الكافية، رغم أني أستطيع القيام بذلك. في المقابل كانت هناك فرصة عمل اتفاقية مع جمعية، وكانت مدتها 5 سنوات، كل سنة تتجدد إلى أن وصلنا 5 سنوات. كانت فرصة رائعة، وأعمل تقريبا 8 ساعات في الأسبوع، وكان المبلغ المالي يعتبر جيد بالنسبة للوضع الذي نعيش فيه في البلد. فكانت أغلب أموالي تذهب لشراء المعدات. بعد مرور 5 سنوات تغير الوضع في البلاد، وتغير النظام السياسي في البلاد، وتقلصت الحريات، وأغلقت الكثير من الجمعيات، ولم تعد هناك الندوات والأجواء التي كانت موجودة، وذلك أثر كثيرا على الشركة التي فتحتها في الجانب الإعلامي. كانت النتيجة أن لدي المعدات، أصبح لدي المعدات، وكأن القطار قد فات في بلدي، يعني لا أستطيع أن أقوم بأي شيء. في نفس الوقت في تلك الفترة كلها كنت أعمل على اليوتيوب، كنت أقدم محتوى للشباب في بلدي حول النجاح، وكيف يمكن أن تكون ناجحا، وكيف يمكن أن تصبح رجل أعمال من الصفر. وبدأت في تحدي أصلا لإثبات أنني أستطيع أن أصبح رجل أعمال ناجح من الصفر بدون قروض ربوية كمسلم، لأنه في الإسلام محرم أن تأخذ قروضا ربوية، والتي تعني أنك تتداين المال ثم تعيده بفائض، فهذا محرم في الإسلام. فإذا كنت مسلما تريد أن تطبق ما يقوله دينك تدخل في هذه الأمور، وأنا حقيقة أريد أن أكون كذلك. كنت أعمل على اليوتيوب، وكنت آمل أن أنجح في اليوتيوب، ولكن بلدي فيها عدد يعتبر قليل، وفي تلك الفترة كانت الناس مهتمة أكثر بالفيسبوك أكثر من اليوتيوب، والمواضيع التي أقدموها كانت حول ريادة الأعمال، وأغلب الناس كانوا مهتمين بالأشياء المضحكة والتسلية بصفة عامة. ثم بعد ذلك انطلقت إلى إنشاء قنوات باللغة العربية، مثل قناة بودكاست أرابيك، وحينها لم أكن أفهم اللغة الإنجليزية بتاتا، فكنت أشاهد الفيديوهات باللغة الإنجليزية وأترجمها بجوجل ترانسليشن إلى اللغة العربية كلمة كلمة،
جملة جملة لكي أستطيع أن أفهم المحتوى المقدم في ذلك الفيديو، ثم أقوم بتسجيل فيديو حول ذلك الموضوع وأقرأ ما قد ترجمته. واستمرت هذه العملية تقريبا أكثر من 2 فكانت حياتي مقسمة. أعمل في الجمعية لكي أوفر الأموال وأشتري المعدات وأقوم بتخليص ديوني، وفي المقابل أعمل على اليوتيوب وأطور مهاراتي في كل ما يخص اليوتيوب. وعندما جاءت فترة كورونا وأصبح الناس يعملون كل من مكانه ومن منزله، كنت أهتم أكثر بالبث المباشر، فاشتريت معدات لكي أستطيع القيام بالبث المباشر من بلاك ماجيك. وحقيقة أغلب المعدات كان يأتي بها صديقي، ثم أقوم بدفع الأموال مقسمة بالتقسيط، إلى أن وصلت إلى مرحلة لم أستطع أن أستمر مع هذه الجمعية، لأن الأمور بدأت تتغير. كما قلت في الوضعية في البلاد بدأت الحرية تضيق، ولم أستطع أن أستمر، فخرجت وانقطع ذلك الاتفاق، وبدأت في رحلة جديدة، رحلة غير سهلة، رحلة إلى المجهول تعتبر، لأن من ضمن السلبيات التي تعلمتها أنه لا يجب أن يكون لديك حليف واحد في الشركة، يعني هذا قاتل. قد حدث نفس الشيء مع صديقي في مجال آخر في البرمجة، كان لديه حليف واحد وكانت أموره المادية مستقرة، ولكن عندما انسحب ذلك الحليف من التعامل مع صديقي انهار كل شيء وانهارت الشركة، والآن بدأ في الإصلاح. هذا نفس الشيء الذي حدث معي. في تلك الفترة كنت أشاهد المحتوى باللغة الإنجليزية تقريبا 90% أو أكثر، وكأني لست أعيش في بلدي، وكأني أعيش في بلد آخر. وكان هدفي أن أقوم بعمل محتوى وعمل منتج أو خدمات تقدم إلى الناس الذين يعيشون في الخارج، وبالتالي أحصل على أموال بالدولار أو باليورو أو بالباوند وأنا أعيش في بلدي. وهذا أمر كاف جدا لكي أستقر من الناحية المادية. لكن الصعوبة التي وجدتها هي الضغوط الاجتماعية، فأنا متزوج ولدي أبناء، وتوقفي عن الإنتاج المالي العمل ولو كانت هناك مبادرات يمينا ويسارا، ولكنها لم تكن كافية جدا لإعادة الأموال التي كنت أحصل عليها قبل كسر الاتفاق مع الجمعية. إلى الآن لم أصل إلى المداخيل التي كنت أحصل عليها، وهذا تسبب في ضغط اجتماعي كبير من الأسرة الكبيرة ومن الأسرة الصغيرة. فأنت مطالب بتوفير الاحتياجات الأساسية لأسرتك، وفي نفس الوقت أن تستمر في تحقيق الحلم الذي تريد أن تصل إليه، وهي معادلة صعبة جدا، خاصة عندما تكون البلاد في تقهقر وليست في تطور. فتجد أن الأمور يعني عندما تريد القيام بشيء تجد أنك تبذل الجهد المضاعف للوصول إلى نفس الشيء الذي كنت تبذله قبل ذلك. وهذا أثر كثيرا في شخصيتي وغير كثيرا في شخصيتي. عندما أعود بتفكيري للوراء
أجد نفسي أني لست نادم كشخص كعصام. تطورت، تعلمت، يعني في فترة من الفترات انتقلت من برامج المونتاج في الأدوب إلى دافنشي، وأعدت كل شيء تقريبا وبنيته حول ذلك الموضوع. فقلت في تلك الفترة كنت أشاهد كثيرا البرامج باللغة الإنجليزية، وكان أحد اليوتيوبرز الغربيين يتحدث عن موقع تدريس اسمه سكيلشير، وكانت الفكرة رائعة جدا، بحيث أنك تقوم بعمل دورة تدريبية في المجال الذي تفهم فيه وتحصل على المال عبر الدقائق المشاهدات. كانت فكرة جميلة جدا، لكن بعد دخولي تغير الموضوع، يعني المداخيل أصبحت قليلة وغير مغرية في الدقيقة. عندما تحدث هذا اليوتيوبر عن الموضوع كانت الدقيقة تقريبا غالية، سعرها جيد بحيث تستطيع أن تصل إلى $100 $200 بسهولة. ولكن عندما دخلت تغير برنامج تلك الشركة ووصل إلى النصف، والآن عاد إلى ما كان عليه. فوكأن التجربة في تلك الفترة السابقة كلها أني يا إما سبقني جئت متأخر أو جئت مبكر، يعني إلى الآن لم أقم بتجربة إلا تجربة الجمعية، حيث كان الوقت متناسب مع العمل والأموال. والآن في هذه القناة أملي كبير بأن أجد هذه المعادلة، أن أقدم محتوى مفيد باللغة العربية يكون صادق، يصل من القلب إلى القلب، وأيضا أفتح أبواب جانبية بحيث يستطيع المتعلم اللغة العربية أن يفتح معي محادثات خاصة يتعلم فيها اللغة العربية ويثق في نفسه بحيث يستطيع أن يتحدث باللغة العربية بمقابل مادي. وفي البداية أعتقد أنها ستكون دونيشن، يعني أي أموال يعطيها لي عادي، يعني المهم أن يستفيد هو. وها أنا أوجه لك نفس الكلام، إذا كنت تريد أن تقوم بمحادثات باللغة العربية معي، أن نصبح أصدقاء ونتحدث باللغة العربية، يمكنك التواصل معي عبر الإيميل الموجود في صندوق الوصف أو تعمير الاستمارة الموجودة، وسأتواصل معك ونحدد الحصص التي سندرسها ونقوم بمحادثات باللغة العربية بإذن الله، وآمل أن تكون إيجابية. وحقيقة في أغلب الأحيان سنتحدث عن مواضيع تهمنا، يعني مثلا إلى أين تريد أن تذهب، أين تريد أن تعمل، وأشياء من هذا القبيل. فإذا أردت التواصل معي يا إما عبر الإيميل في صندوق الوصف أو تعمير الاستمارة ثم سأعود إليك. شكرا لكم على الاستماع، وأتمنى أن تكون هذه الحلقة مفيدة عن طريق هذه المشاركة. ولكن أريد أن أقول تلخيص بسيط جدا. أنا أعتقد أن هناك فرصة، وإذا كان لديك أي حلم تستطيع أن تصل إليه فقط بالعمل الجاد والاستمرارية، لأنه كما ترى في كثير من الأحيان لا تأتي متقابلة، يا إما الفرصة سابقة يا إما الفرصة أتت لاحقا بعدما أنهيت. وبالتالي إذا استمريت فسيأتي اليوم الذي تكون فيه الفرصة متقابلة مع الرغبة، وبالتالي يحدث الإنجاز والنجاح بإذن الله.